اليوم 18 من شهر أمشير، اشتاقت نفسي إليك، اشتاقت نفسي إليك كالأرض العطشانة إلى ينابيع المياه. هبني أن أعمل بأمانة بكل قوتي لكي أؤهل للدخول إلى عرسك. هبني أن أثبت فيك بفرح وسلام لأنك تأتي قريبا. هبني احتمال المشقات وطول الأنات من أجل الفرح السماوي. هبني أن أمنطق حقوي وأضيء سراجي وأنتظر مجيئك. هبني أن أنظر إلى العلو دائما مشتاقا لعمل نعمتك ولمجيئك. أنت ستخرجني من الظلمة إلى النور والمجد. أنت تلهب قلبي بنارك، فأشتاق إليك وأوجد فيك. وأنكر نفسي حاملا الصليب كل يوم حتى أدخل في سحابة مجد. رب يسوع، هبني الإيمان الحقيقي والثقة الدائمة بك والثبات فيك كي لا أخجل منك في مجيئك.